اجا نشوفوا مع بعضنا كيفاش نجم نزيدو ChatGPT لل Word ويصبح ال Word يعمل بالذكاء الاصطناعي. نحلو صفحة Word، نمشيو insertion، télécharger des compléments، باش نكتب هوني GPT، بعد نكليكي هوني على ال loupe ونختار هذه Autopilot، ajouter connexion، et voilà، هذا هو ال ChatGPT. هوني باش نكتب اللي تحب عليه من ChatGPT. انا مثلا قلت له درس مكونات الدم ووظيفة كل مكون، donc باش يجيني هوني texte، نكليكي على plus، يتزاد لي هوني في صفحة ال Word.